الفيديو اللي انتوا بتشوفوه دلوقتي ده شاب مصري بيعمل مقلب في مراته. جبروته قوته جاب واحده يعمل مقلب يلبسها عروسه ويخش على مراته يقول لها انا متجوز مثلا بيه. شفتوا مراته حصل فيها ايه؟ ده ممكن يموتها، يعني هي دلوقتي اغمى عليها وممكن يجي لها سكته قلبيه. غير كده لما فاقت بصوا عمل لنفسه مشكله. ما يجيش تقول لي ده مقلب، انا عارف اللي هو مقلب، بس يعني ما تجيش تقول لي ده مقلب. ده مش هزار، ده مش هزار مع مراتك. ما ممكن يكون اول ما تشوفك كده مثلا، او اول ما تشوفك وانت داخل انت وعروستك مثلا واللي انت عاملها حماتك مثلا والكلام ده، ممكن تجي لها سكته قلبيه، ممكن تموت. استفدت ايه بالفلوس؟ ده انت ممكن كمان تشنق. ليه بقى؟ عشان انت السبب الاساسي اللي هي ممكن تموت في السكته القلبيه دي. طبعا انت شايف نفسك اللي انت عامله ده هزار وضحك وترند والكلام ده. يا عم الترند على عينه وعلى راسنا، بس لا مؤاخذه في الكلمه. هتستفاد ايه لما يجي لها سكته قلبيه وتموت؟ هتستفاد ايه لما تجي لك تعمل مشكله في البيت وتعمل بلاوي وتضرب زي ما اللي بيحصل ده؟ صح، هي مسكتك ضربتك وضربت العروسه اللي انت جايبها، وممكن كمان في الغضب ممكن تجيب سكينه. والله العظيم ده الكلام ده اساسي، ممكن تجيب سكينه وممكن تغزوكوا انتوا الاثنين. الست اللي بتحب الشخص بتغير عليه لدرجه، بصوا مش عايز اقول لك درجه ايه، ممكن تجيب سكينه وتقتلكوا انتوا الاثنين من كتر حبها. اي والله. وغير كده هتبقى مشكله كبيره قوي، عشان انت عملت حاجه انت مش فاهم او انت مش قدها ومش عارف رد فعلها ايه. الست اللي بتحب يا حبيبي بتعشق البني ادم لدرجه الموت، لدرجه ان انت لو عملت حاجه ممكن تقتلك زي اللي انت عملتها دي. واحمد ربنا اللي جت على كده، ليه يغمى عليها وهديت شويه. عارف لو رد فعلها سريع لدرجه ان هي راحت تجيب سكينه ممكن تغزوكوا انتوا الاثنين وقتي. وكتير حصل كده. ده بس احنا بنقول لهم احنا هنتجوز بتقلب البيت مشاكل وقرف ونيله. شوف انت بقى داخل عليها بعروسه، شوف هتعمل ايه. فاهم انت؟ انا بنصح كل واحد ما يعملش المقالب دي، بالذات اللي انت تجيب عروسه قول لها انا هتجوز عليك، شوف هتعمل ايه، رد فعلها ايه. مش عشان تطلع ترند تجيب عروسه وممكن مراتك رد فعلها برضه تجيب سكينتين تروح اطمن خلصت الموضوع خالص. انتوا دخلتوا سين وجيم وممكن تخشوا اقسام وحاجات غريبه قوي بجد والله. لازم كل شخص عارف هو يعمل ايه وما يعملش ايه. اللي انت بتعمله ده هبل وعبط في بتنجان.